أصدقائي في كل مكان، طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي تجريبي ولغات، مهندسين المستقبل، أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات الريفيجن لفرع الكالكولس. النهاردة إن شاء الله هنحل الجنرال اكسرسايز الموجود في كتاب الوزارة. هنراجع مع بعض كل مسائل يونت 1 زي ما بنتفق كل مرة. مش عايزك تقعد تتفرج عليا وانت مربع ايدك، عايزك تجيب ورقة وقلم والكالكوليتر بتاعك وتحل معايا بإيدك كل المسائل خطوة بخطوة. لو في مسألة صعبة وقف الفيديو، حاول معاها مرة تانية، عيد الفكرة مرة واتنين وتلاتة لحد ما تفهم وخش على المسألة اللي بعدها. ما تفوتش مسألة غير لما تبقى تمام في المسألة اللي قبلها. اتفقنا؟ يلا يا باشمهندسين، يلا بينا نبدأ. في number 1 بيقول if y equals 4 square x then y dash by over 4 equals what؟ أنا بحب لما يبقى فيه power على التريك function أكتبها بالشكل دوت. هقول له كده y equals 4 وأروح عامل bracket sec x all to the power 2. ليه؟ علشان أعملها composite function. عايزين y dash، ملناش دعوة بالفور، بنعمل ديت على 3 steps. بننزل الباور، بجيب الديريفاتيف اللي جوه. ايه الديريفاتيف بتاع السك؟ سك تان، برافو، يبقى سك اكس تان اكس، واروح منزل المسألة نقص منها 1 في الباور، يبقى تايمز سك اكس. يلا نلم الدنيا. واي داش 8 سك اكس، سك اكس يبقى سك سكوير اكس تايمز تان اكس. عايزين نعمل replacement بباي اوفر 4، يبقى واي داش لما الاكس equals باي اوفر 4 equals 8 6 square باي over 4، حط في bracket 10 باي over 4 equals. ازاي احسب دي على الكالكليتر؟ تعال نفتكر كده. ادي ال 8 وادي ال 10 باي over 4 اللي هي 1045 يعني اللي هي هتبقى ب 1، وال 6 square لما ننزلها تحت هتبقى كوزاين باور 2 باي over 4. ديت 8 times 1 والكوزاين باور 2 باي over 4 هتطلع بهاف. حطها كلها على الكالكليتر يبقى الفاينل انسر 16. يبقى احنا هنختار letter D. number 2 بيقول if y equals sin 2x cosine 2x then y double dash second derivative يعني باي over 3 equals what؟ بص كده معايا، sin cosine ده شبه قانون ايه؟ الدبل اوف انجل، بس ناقص مين؟ ناقص 2. تعال نكتبه كده. بص كده y equals half 2 sin 2x كوزاين 2x. انت عملت ليه كده يا مستر؟ علشان احولها لقانون دبل اوف انجل، فبدل ما تبقى ساين تايمز كوزاين تبقى حاجه على بعضها. يبقى ادي y equals half، تعال ندبل الانجل ديت يبقى ساين 4x. تعال نجيب الفيرست ديريفاتيف y داش، ادي الهاف زي ما هي، ديريفاتيف اللي جوه اللي هي 4. ايه الديريفاتيف بتاع الساين؟ كوزاين، يبقى كوزاين 4x. الكلام دوت equals 2 كوزاين 4x. هو عايز السكند ديريفاتيف، يبقى y دبل داش equals، هننزل 2 زي ما هي، هنجيب ديريفاتيف اللي جوه. ايه ديريفاتيف الكوزاين؟ نيجاتيف ساين، يبقى نيجاتيف ساين 4x. يبقى y دبل داش equals 2 باي 4 باي نيجاتيف 1 نيجاتيف 8 ساين 4x. هو عايز y دبل داش at x equals باي over 3، يعني equals negative 8 sin 4 times باي over 3. باي over 3 هنا ب 60، 60 times 4 ب 240. اعملها كلها على الكالكوليتر هتطلع لك 4 root 3 اللي هي letter C. بسيطة. شوف اللي بعدها. number 3 بيقول a point moves on the curve xy square equals 12 at point 3, negative 2. then dx by dy equals what؟ خد بالك هو هنا مش عايز dy by dx، هو هنا عايز dx by dy، يعني عايزين نجيب الديريفاتيف with respect to y. هكتب الأول مسألة أهو x y squared equal 12. تعالى نجيب الديريفاتيف with respect to y. ده هنا product الفيرست في derivative السكند 2y plus
السكند في derivative الفيرست dx by dy. derivative ال 12 ده constant equal 0. تعال نظبط الدنيا شوية نلمها. يبقى 2xy plus y squared dx by dy equal 0. الx ب 3 والy بنيجاتيف 2. يبقى 2 times 3 times negative 2 plus negative 2 power 2 dx by dy equal 0. 2 by 3 ب 6 times negative 2 بنيجاتيف 12 plus 4 dx by dy equal 0. يبقى 4 dx by dy ودي النيجاتيف 12 الناحية التانية تبقى positive 12 ودي ال 4 بالديفايدد يعني therefore dx by dy equals 12 divided 4 equals 3 اللي احنا هنختار letter D. نشوف اللي بعده. Number 4 بيقول if y equals 2t power 3 plus 7 and z equals t square minus 4 then the rate of change of y with respect to z equals what؟ هو هنا بيسأل dy by dz equals what؟ تمام؟ أنا عندي y equals 2t power 3 plus 7 وعندي z equals t power 2 minus 4. أقدر أجيب dy by dt؟ equals 3 by 2 6t power 2 derivative 7 constant بزيرو وأقدر أجيب dz by dt equals 2t وال 4 constant. عايزين نجيب dy by dz اللي هي عبارة عن dy by dt divided dz by dt يعني equals 6t power 2 over 2t 6 divided 2 ب 3 t power 2 divided t ب t يبقى الفاينل answer 3t اللي هي letter B. Number 5 بيقول the radius length of a circle increases at rate of 2 cm per minute and its area at a rate 20 by centimeter power 2 per minute. Then the radius length of the circle at this moment equals what centimeter. مبدئيا كده هو بيتكلم ان radius increase at rate يعني انا كده معايا dr by dt equals 2 ومعايا كمان الريت بتاع الاريا يبقى dA by dt equals 20 centimeter square per minute وهنا centimeter per minute. طب هي ايه قانون الاريا بتاعت السيركل؟ الاريا بتاعت السيركل عبارة عن باي ار سكوير. تعالى كده نجيب الديريفاتيف يبقى dA by dt equals 2 باي r dr by dt. هو بيسأل على الار. تعالى نعمل replacement. dA by dt 20 باي فوق هنا دي ناقصة باي نحطها equals 2 باي الار احنا عايزينها times dr by dt ب 2. تعال نكنسل الباي مع الباي يبقى 2 باي 2 باي r دي 4r equal 20. مشي ال 4 يبقى therefore ال r equals 20 divided 4 equal 5 سنتيمتر. يبقى نختار letter B. نشوف اللي بعده. في نمبر 6 هي عبارة عن مجموعة من الأسئلة كلها عايز dy by dx. أول واحدة بيقول لي إن y equals x plus cotan 2x. Therefore dy by dx equals الديريفاتيف بتاع ال x 1 كوتان 2x. أول حاجة الكوتان الديريفاتيف بتاعتها نيجاتيف نطلع ال 2 بره. الديريفاتيف بتاع الكوتان كوسيك سكوير 2x. في نمبر B بيقول لي إن y equals cube root للx هخليها كده x power 1 over 3 plus sec 5x. يبقى therefore dy by dx equals هنزل الباور ونقص منه 1 over 3 minus 1 بنيجاتيف 2 over 3 plus derivative اللي جوه 5 derivative السك sec tan يبقى sec 5x tan 5x. في نمبر C بيقول لي إن y equals 2x minus 5 كوزاين بدل ما أخليها باي x all power 2 هخليها باي power 2 x power 2. تعالى بقى نجيب dy by dx. إيه الديريفاتيف بتاع 2x؟ 2 minus أدي ال 5
الديريفاتيف بتاع الكوزاين هيبقى نيجاتيف ساين وفي نيجاتيف هيبقى بلس. الأول بجيب ديريفاتيف اللي جوه. خد بالك إن اللي جوه أصلا ده تايمز واحد منهم كونستنت، فماليش دعوة بالكونستنت دوت. يبقى أنا هجيب الديريفاتيف بتاع الإكس باور 2، يبقى تايمز الديريفاتيف بتاع إكس باور 2 اللي هي هيبقى 2x، والباي باور 2 هتنزل زي ما هي، واحنا اتفقنا إن الكوزاين نيجاتيف ساين نزلنا النيجاتيف، يتفضل ساين باي باور 2 x باور 2. يبقى therefore dy by dx equals 2 plus 5 by 2 ب 10. تعال ننزل الكونستنت جنبها باي باور 2 x sin باي باور 2 x باور 2، ممكن نرجعها له زي ما كانت باي x all باور 2. number d y equals 2 cosine باور 2 باي x plus 1. اتفقنا بنكتبها ازاي؟ هكتبها كده cosine باي x plus 1 اهي all to the power 2 عشان اعملها بسهولة. dy by dx equals ادي ال 2 اللي بره، تعالى ننزل الباور، ادي ال 2، اكتب المسألة ونقص من الباور 1، يبقى كوزاين باي x plus 1. اجيب ديريفاتيف اللي جوه، ديريفاتيف الكوزاين نيجاتيف ساين، بس اجيب ديريفاتيف بتاع الباي اكس يبقى باي ساين باي اكس بلس 1. تعالى بقى نلم الدنيا دي كلها، يبقى therefore dy by dx equals 2 by 2 by negative باي، يبقى negative 4 باي cosine باي x plus 1 sin باي x plus 1. هي كده ممكن تسيبها كده وخلصت خلاص، بس افرض كانت جات لك مالتيبل تشويس ومفيش ده في الاختيارات، فلازم تبقى انت تاخد بالك ان ساين كوزاين لو خدنا جنبها 2 بقت الدبل اوف انجل، فانا هفك ديت هخليها نيجاتيف 2 باي تايمز 2 والم كل دول كده هوت على بعضه، يبقى dy by dx equals negative 2 باي ودبل الانجل ديت، يبقى sin 2 باي x plus 1. وممكن واحد يقول لي طب انا حابب اوزعها، اقول له برضو عادي، يبقى negative 2 باي sin distributed 2 يبقى 2 باي x plus 2. دي صح ودي صح ودي صح، اللي يعجبك اعمله. لو هي مش مالتيبل تشويس ممكن تسيبها كده اهوت، لكن لو هي مالتيبل تشويس لازم توصل له للإجابة اللي هو بيقول لك عليها. letter E y equals tan x cotan x. الاقي واحد كده عمل ايه، حط كده تايمز وقال لك ده برودكت، نجيب ديريفاتيف الاولاني في التاني بلس ديريفاتيف التاني في الاولاني وخد فيها موال. واحد تاني قال لك التان والكوتان تايمز بعض اصلا ب1، يعني طالما الواي ب1 يبقى دي واي باي دي اكس equal 0. ده الفرق ما بين واحد بيحل وخلاص وواحد تاني وهو بيحل مركز جدا، فقال لك ان دولت ريسوبريكالز لبعض، يبقى البرودكت بتاعهم ب1 يبقى الديريفاتيف بتاعهم ب0. letter F بيقول لي ان y equals sec 2x tan 2x. هنا مش هننفع نعملها زي اللي فاتت، هنا لازم نعملها زي الرول ما بتقول، يبقى therefore dy by dx equals derivative الأولى 2 sec 2x tan 2x times التانية tan 2x plus derivative التانية 2 sec square 2x times الأولى sec 2x. تعال نلم الدنيا عن كده شوية equals 2 sec 2x tan 2x في tan 2x ب tan square 2x plus 2 sec 2x times sec 2x ب 2 sec باور 3 2x. ممكن ناخد ال 2 sec 2x common factor عشان نخلي المنظر احلى شويه، يبقى 2 sec 2x اتفضل لي ايه، اتفضل لي tan square 2x plus انا خدت من هنا 2 خدت من هنا sec، يبقى اتفضل لي sec square 2x. عايز تسيبها بالمنظر ده خير وبركه، ما لقيتهاش في الاختيارات، افتكر معايا ان احنا عندنا قانون بيقول ان tan square alpha plus 1 كان equal sec square alpha. يعني ممكن أشيل التان سكوير ديت وأحط مكانها sec square minus 1. يعني ممكن أقول له كده دي 2 sec 2x عشان أخليها كلها sec، هشيل التان أحط مكانها sec square 2x minus 1 وهنا sec square 2x.
sec square to x و sec square to x ب 2 sec square to x. يعني هنا دي 2 sec to x وهنا 2 sec square to x minus 1. حابب تسيبها كده خير وبركة. حابب توزعها، تعال 2 by 2. أنا ليه بعمل كده؟ أنا بتكلم في كل ده عشان لو جات لك multiple choice وعايز توصل إجابتك لإجابة معينة بقول لك تعمل إيه. ف 2 by 2 4 sec to x و sec square to x بقت sec power 3 2x minus 2 sec 2x. دي كده صورة تانية للإجابة. يبقى زي ما بقول لك، حابب تسيبها كده برضو صح، حابب تسيبها كده صح، حابب تخليها كده، حابب توزعها كده، زي ما انت عايز. جالك سؤال وفايند اهوت بس تحل اي واحدة من دول، لكن لو قال لك مالتيبل تشويس لازم توصل له الإجابة بتاعتك لإجابة من اللي موجودة في الاختيارات. نمبر 7 من المسائل الحلوة خالص اللي بيقول فيها in the opposite figure A is a point moving in the plane, AB is a tangent to circle M at B, AM equals x plus r, where r is the radius length of the circle. Letter A, prove that x equals r cosec theta minus 1. Letter B, find the rate of change of x with respect to theta when theta equals pi over 6. دي circle، هنا دي radius. طالما ده tangent يبقى perpendicular على radius، يبقى الانجل ديت ب 90، يبقى دوت right angle triangle. معايا هنا theta ومعايا opposite ومعايا hypotenuse، يبقى sin theta. تعالى كده هقوله كده ان sin theta equals opposite اللي هو r over hypotenuse اللي هو x plus r. بس هو مش عايز ساين، هو عايز كوسيك. طيب يعني اقدر اقول له ان الكوسيك سيتا هي المالتيبليكيتيف انفرس بتاعت الكلام دوت، يعني x plus r over r. تعال نعمل cross multiplication، يعني r كوسيك سيتا equals x plus r. احنا عايزين x لوحدها، فادي الاكس لوحدها، ادخل الار جوه، يبقى ار كوسيك سيتا. لما الار تخش جوه تخش بالماينس، يبقى ماينس ار. تعال ناخد الار كومن فاكتور، يبقى الاكس ايكوالز ار، افتح براكت، كوسيك سيتا، خدنا الار كومن فاكتور يبقى ماينس 1. ايه ده؟ فيرست ريكوايرد. تعال بقى نشوف لتر بي عايز ايه. عايز الريت اوف تشينج اوف اكس with respect to theta، يعني عايز دي اكس باي دي سيتا. طيب تعال نكتب هنا دي اكس باي دي سيتا ونجيب الديريفاتيف. طبعا الار كونستنت. ايه الديريفاتيف بتاع الكوسيك سيتا؟ برافو، نيجاتيف كوسيك سيتا كوتان سيتا. ايه الديريفاتيف بتاع ال1 كونستنت؟ يبقى بزيرو. هو عاوز الدي اكس باي دي سيتا at السيتا equals باي اوفر 6 30، يعني equals r نيجاتيف كوسيك باي اوفر 6 او 30 كوتان 30 degree. نطلع النيجاتيف بره، يبقى نيجاتيف r تايمز ديت ب 2 وديت بروت 3، يبقى نيجاتيف 2 روت 3 r. مسألة من المسائل الجميلة خالص. في نمبر 8 برضو مجموعة من المسائل عايز فيهم نجيب الفيرست ديريفاتيف dy باي dx. هنا x سكوير يبقى الفيرست ديريفاتيف بتاعتها 2x minus 3 الواي سكوير يبقى 2y dy باي dx equal 0. دي 2x زي ما هي minus 3 باي 2 6y dy باي dx equal 0. تعال نطلع دي الناحية التانية، تروح بالبوزيتيف يبقى 6y dy by dx equals 2x. أنا عايز dy by dx لوحدها، يبقى dy by dx equals 2x over 6y. ممكن نحطها في simplest form، يبقى divided to 1 divided to 3 يبقى x over 3y. مين ده؟ ده الواي داش أو ده dy by dx. ممكن تبروزها له كده. تعال نشوف اللي بعدها. 5x power 2 plus 12y power 3 minus 7. الديريفاتيف يبقى 5 by 2 ب 10x plus 12y power 3 هننزل الباور يبقى 3 by 12 36 نقص من الباور 1 يبقى y power 2 dy by dx minus constant يبقى ب 0 equal 0. دي positive هخليها زي ما هي، يبقى 36y power 2 dy by dx equals دي اللي هتطلع بره تطلع بعكس الساين تبقى نيجاتيف 10x. همشي دول بالديفايدد يبقى dy by dx equals نيجاتيف 10x
over 36y power 2. يبقى تعالى نعمل simplify. يبقى dy by dx اعمل نيجاتيف 10 over 36 على الكالكليتر هتديك نيجاتيف 5 over 18 وخلي الاكس في مكانها والواي باور 2 في مكانها ويبقى دوت الفيرست ديريفاتيف. تعال نشوف اللي بعدها. في C بيقول x square minus 2xy plus 2y square equals 14. الاكس سكوير الديريفاتيف بتاعتها 2x minus دول برودكت يبقى ديريفاتيف الأولى 2 تايمز الثانية اللي هي y plus ديريفاتيف الثانية اللي هي dy by dx تايمز الأولى اللي هي نيجاتيف 2x plus ديريفاتيف ال 2y سكوير هتبقى 4y dy by dx equals ديريفاتيف ال 14 كونستانت بزيرو. ادي 2x زي ما هي نيجاتيف 2y نيجاتيف 2x dy by dx plus 4y dy by dx. تعال نطلع الاتنين دول بره ونخلي دول زي ما هما كده اهوت بس ناخد ال dy by dx common factor يبقى ادي dy by dx تفضل نيجاتيف 2x plus 4y. اطلع دول الناحية التانية يبقى نيجاتيف 2x plus 2y يبقى dy by dx equals تعالى ناخد نيجاتيف 2 كومن عشان نعمل simplify يتفضل x minus y هودي ده بالديفايدد واخد النيجاتيف 2 كومن برضو بالمرة يبقى نيجاتيف 2 كومن يبقى x minus 2y كنسل النيجاتيف 2 مع النيجاتيف 2 يبقى therefore ال dy by dx equals x minus y over x minus 2y. letter D x minus 3 all power 2 plus y plus 2 all power 2 equals 25. ازاي اجيب الديريفاتيف؟ بنزل الباور اجيب ديريفاتيف اللي جوه انقص منه 1 x minus 3 plus انزل الباور اجيب ديريفاتيف اللي جوه اللي هو dy by dx اكتب المسألة نقص منها من الباور 1 يبقى y plus 2 باور 1 مش هكتب باور 1 equals ديريفاتيف الكونستانت بزيرو. تعالى بدل ما نعمل distribute وبعد كده ناخد common factor ونعمل divided لا انا هعمل على طول divided 2 هعمل divided 2 هنا فيبقى هنا x minus 3 وهعمل divided 2 هنا فبقت plus y plus 2 dy by dx equal 0. تعالى نمشي ده الناحية التانية يبقى y plus 2 dy by dx equals negative x plus 3 ماشي ده بالdivided يبقى therefore dy by dx equals negative x plus 3 over y plus 2. ده كده السمبلست فورم بتاعها. في letter E x times y plus sin x equal 5 وبرضه لسه عايز dy by dx دولت times يبقى derivative الأولى اللي هي 1 times التانية اللي هي y plus derivative التانية اللي هي dy by dx times الأولى اللي هي هتبقى x plus derivative الساين هيبقى cosine x equals derivative ال 5 equals 0 يبقى هعمل هنا x dy by dx equals هطلع الواي بره يبقى negative y negative cosine x همشي الاكس بالديفايدد يبقى therefore ال dy by dx تعال ناخد النيجاتيف من هنا common اهو negative y plus احنا خدنا النيجاتيف كومن كوزاين اكس واودي الاكس الناحيه الثانيه بالايه بالديفايدد. عايز تكتبها بشكل اشيك شويه يبقى therefore dy by dx خلي النيجاتيف هنا في النص يبقى y plus كوزاين x over x هي ده ابسط صوره ليها. letter F برضه product sin x times cosine y equals half derivative الأولى derivative sin x cosine x times التانية اللي هي cosine y plus derivative التانية negative sin y dy by dx times الأولى اللي هي sin x equals derivative الهاف equals 0 ديت كده هوت cosine x cosine y minus sin x sin y dy by dx equals 0 ده بالنيجاتيف نودي الناحية التانية يبقى بالبوزيتيف يبقى sin x sin y dy by dx equals cosine x cosine y تاني اللي تاه مني ده كان بالنيجاتيف حطيته بالبوزيتيف وسبت التاني زي ما هو. أنا عايز dy by dx equal cosine x cosine y cosine x cosine y over
sin x sin y. يبقى therefore dy by dx كوزين over ساين بكوتان، يبقى كوتان x كوتان y. تعال نشوف اللي بعدها. في number 9a بيقول لي find the rate of change of x plus 3 times x minus 2 with respect to x minus 3 over x plus 2. أول حاجة هقول له let كده هوت مثلا إن dy equals x plus 3 times x minus 2 وأسمي التانية z و z equals x minus 3 over x plus 2. هو عايز إيه بقى؟ هو عايز dy by dz equals what؟ عايز الديريفاتيف بتاع دوت with respect to دوت. طيب أنا أقدر أجيب dy by dx equals derivative الأولى 1 times التانية x minus 2 plus derivative التانية اللي هي 1 في الأولى اللي هي x plus 3. تعال نلمها تبقى x minus 2 plus x plus 3 equals 2x plus 1. تمام كده؟ تعال نعمل كمان dz by dx الدينومينيتور باور 2 x plus 2 all to the power 2 نطلع الدينومينيتور x plus 2 times derivative النيومينيتور اللي هو 1 دايما في النص minus derivative الدينومينيتور ب 1 times النيومينيتور x minus 3. تعال نلم الدنيا فوق شوية x plus 2 minus x minus بقت plus 3 over x plus 2 all power 2 equals طير البوزيتيف x مع النيجاتيف x اتفضل 5x plus 2 all to the power 2. ما تنساش هو عايز ايه؟ هو عاوز dy by dz اللي هي dy by dx divided dx by dz equals 2x plus 1 الديفايدد تتقلب multiply واعكس اللي بعد كده x plus 2 power 2 over 5 يعني equals 2x plus 1 times x plus 2 all power 2 over 5 وده كده برضو أبسط صورة للمطلوب. في 9b بيقول if f of x equals 2 over x plus 1 comma g of x equals 3x find d by dx of f composite g of x when x equals negative. سؤال بصراحة حلو خالص وجميل وممكن يبقى فينا ناس كتير قوي ناسين موضوع الكومبوزيت. تعالى الأول نفتكر يعني إيه f composite g of x. f composite g of x دي معناها f of g of x. مش فاهم برضو يعني إيه؟ معناها أمسك الفانكشن اللي اسمها g of x واعمل substitute جوه ال f of x يعني ساعتها هتبقى equal to اشيل ال x واعوض مكانها ب g of x اللي هي 3x plus 1 كده انا عايز الديريفاتيف للفانكشن الجديده ديت. يبقى therefore d by dx for f composite g of x equals هنعمل ايه؟ diffraction يبقى الدينومينيتور باور 2 3x plus 1 all to the power 2 هطلع الدينومينيتور 3x plus 1 derivative النيومينيتور هنا constant يبقى بزيرو minus 2 في derivative الدينومينيتور كام؟ ب 3 دي كلها بزيرو يبقى equals negative 2 times 3 بنيجاتيف 6 وتحت زي ما هي 3x plus 1 all to the power 2. هو عاوز at x equals negative 2 يبقى therefore d by dx ل f composite g of x equals negative 6 3 by negative 2 بنيجاتيف 6 plus 1 all to the power 2 بالكالكليتر هتطلع negative 6 over 25. هي سهلة ممكن بس تكون انت كنت ناسي موضوع الكومبوزيت. تعال نشوف اللي بعدها. number 10a مديني y equals root 2x plus 5 وعايزني اوصل للاثبات دوت. زي ما انت شايف ان هو في السكند ديريفاتيف والثيرد ديريفاتيف يبقى قبل ما نيجي نفكر هنا تعالى نجيب الفيرست والسكند والثيرد ديريفاتيف. اول واحده الفيرست ديريفاتيف dy by dx ده سكوير روت يبقى ديريفاتيف اللي تحت الروت اوفر 2 لسكوير روت 2x plus 5 اكنسل ال 2 مع ال 2 يبقى equals 1 over square root ل 2x plus 5. تعال نحولها لاكسبوننشال ابسط يعني 2x plus 5 تحت الروت
تبقى باور هاف، بس عشان في الدينومينيتور تبقى باور نيجاتيف هاف. تعال نجيب السكند ديريفاتيف. هننزل الباور نيجاتيف هاف، هجيب ديريفاتيف اللي جوه اللي هو 2، بنزل المسألة ونقص منها من الباور 1، يبقى 2x بلس 5 نيجاتيف هاف ماينس 1 بنيجاتيف 3 اوفر 2. كنسل ال 2 مع ال 2 يبقى ايكوالز نيجاتيف 2x بلس 5 all to the power نيجاتيف 3 اوفر 2. تعال نجيب الثيرد ديريفاتيف دي اكس 3، ادي النيجاتيف زي ما هي، انزل الباور في نيجاتيف تاني بقت اتحولت لبوزيتيف 3 اوفر 2. اجيب ديريفاتيف للي جوه اللي هو 2، انزل المسألة 2x بلس 5 all to the power نيجاتيف 5 اوفر 2. عملت ايه؟ مسكت الباور نقصت منه 1. ال 2 دي هتتكنسل مع ال 2 ديت، هيبقى 3 times 2x plus 5 all to the power negative 5 over 2. تعالى بقى نبص على اللي هو عايزه. نكتب ال left hand side equals 2x plus 5 times دي 3y دي x 3 اللي هي ديت اللي هي 3 2x plus 5 all to the power negative 5 over 2. بعد كده plus 3 السكند ديريفاتيف اللي هي نيجاتيف، خليها نيجاتيف 1 مثلا، و2x بلس 5 باور نيجاتيف 3 اوفر 2. على مهلك بقى، بص معايا بشويش خالص. ال 3 دي هخليها بره، دي 2x بلس 5 ودي 2x بلس 5 نعمل بلس للباور، هنا باور 1، فباور 1 بلس نيجاتيف 5 اوفر 2 هيبقى 2x بلس 5 باور نيجاتيف 3 اوفر 2. النيجاتيف مع البوزيتيف هتبقى نيجاتيف 3، وديت 2x بلس 5 all to the power نيجاتيف 3 اوفر 2. خد لي بالك كده، مش ده هو ده، بس واحد بالبوزيتيف وواحد بالنيجاتيف، هيديني ايه؟ هيديني 0 اللي هو الرايت هاند سايد. سهله وبسيطه، جميل. تعال نشوف اللي بعدها. في 10b بيقول لي if xy equals sin ax prove that x d2y dx2 plus dy by dx plus a power 2xy equals 0. برضو هنا انا محتاج اجيب الفيرست والسكند ديريفاتيف واحده واحده. احنا عايزين نجيبها with respect to مين؟ to x. طيب ده multiply او ده times، يبقى ديريفاتيف الاولى اللي هو هيبقى 1 times الثانيه y plus ديريفاتيف الثانيه في الاولى يعني x dy by dx equals. عايزين نجيب الديريفاتيف بتاع sin ax، ادي ال a تطلع بره، والساين الديريفاتيف بتاعتها زي ما انت فاكر كوزاين اي اكس. تعالى نعمل ديريفاتيف مره كمان. ال1 ده كونستانت خلاص او مش مكتوب اصلا. ديريفاتيف الواي هيبقى دي واي باي دي اكس بلس ديريفاتيف الاولى تايمز الثانيه يبقى 1 دي واي باي دي اكس بلس ديريفاتيف الثانيه تايمز الاولى يبقى اكس دي 2 واي دي اكس 2 equals. ادي الايه، ايه الديريفاتيف بتاع الكوزاين اي اكس؟ الكوزاين نيجاتيف، والاي هتطلع بره تبقى اي باور 2، والكوزاين بتبقى ساين اي اكس. ركز بقى معايا في اللي هيحصل. دي واي باي دي اكس ودي واي باي دي اكس دي عباره عن 2 دي واي باي دي اكس بلس اكس دي 2 واي دي اكس 2 equals نيجاتيف اي باور 2. هشيل الساين اي اكس ديت واروح احط ايه؟ قيمتها. هو ايه اللي قيمتها بكام؟ باكس واي. اكمل ازاي؟ هدخل ده جوه وارتب المنظر ده زي المنظر اللي هو عايزه. هو عايز السكند ديريفاتيف الاول، يبقى اجيب ديت الاول اهو، اكس دي 2 واي دي اكس 2 بلس ال 2 دي واي باي دي اكس، دي هتخش جوه بالناحيه الثانيه بالبوزيتيف هتبقى بلس a باور 2 اكس واي، سابت مكانها فاضي بقت equal 0. ايه ده؟ ده required to prove. في مسائل كتيرة كده بنمشي فيها ونلاقي نفسنا وصلنا للي هو عايزه من غير ما نحس بأي صعوبة فيها. تعال نشوف اللي بعدها. C بيقول if y equal a cosine x power 2 plus b sin x power 2 prove that. ودي الإثبات اللي أنا عايز أوصل. طيب زي برضو ما أنت شايف إحنا عندنا محتاجين السكند ديريفاتيف والفيرست ديريفاتيف، فتعالى نمشي واحدة واحدة. ادي دي واي باي دي اكس equals الكوزاين الديريفاتيف بتاعتها نيجاتيف ساين. اجيب ديريفاتيف اللي جوه x باور 2 هتبقى 2x وفي a فبقت 2ax ساين x باور 2 بلس على مهلك الساين هتبقى كوزاين والاكس باور 2 هتبقى 2x 2x مع b فتبقى 2bx كوزاين
x باور 2. لحد هنا في مشكلة؟ طيب تعال نجيب السكند ديريفاتيف d2y dx2 equals دول هيبقوا تايمز، فيبقى ديريفاتيف الأولى اللي هي هتبقى نيجاتيف 2a تايمز التانية زي ما هي اللي هي هتبقى ساين x باور 2 بلس ديريفاتيف التانية يبقى 2x كوزاين x باور 2 تايمز الأولى اللي هي نيجاتيف 2ax. معايا تاني، أنا عملت ديت إنها الأولى وديت التانية، عملت ديريفاتيف الأولى تايمز التانية بلس ديريفاتيف التانية تايمز الأولى. هعمل نفس القصة هنا، هخلي دي الفيرست وأخلي دي السكند. يلا معايا بلس إيه الديريفاتيف بتاع 2bx 2b تايمز السكند اللي هي كوزاين x باور 2 بلس ديريفاتيف التانية اللي هي هتبقى نيجاتيف 2x. ليه نيجاتيف؟ عشان الكوزاين ديريفاتيف بتاعتها نيجاتيف ساين x باور 2 تايمز الأولى اللي هي هتبقى 2bx. تعال نلم الدنيا شوية، منظرها مش حلو. يبقى therefore d2y dx2 equals negative 2a sin x باور 2. برضو هنا نيجاتيف، ركز معايا. 2 باي 2 4a x سكوير. ليه x سكوير؟ عشان x تايمز x كوزاين x سكوير ديت بلس 2b كوزاين x سكوير ماينس 2 باي 2 4b x سكوير ساين x سكوير. خلي بالك احنا في الإثبات عايزين نعمل السكند ديريفاتيف تايمز x، فأقول له كده اهوت. يبقى therefore x d2y dx2 equal، ركز بقى معايا، هنعمل ده تايمز x بقى نيجاتيف 2ax ساين x باور 2. هنعمل ده تايمز x بقت نيجاتيف 4ax باور 3 كوزاين x باور 2 بلس هنعمل ده تايمز x يبقى 2bx كوزاين x باور 2 ماينس 4bx باور 3 ساين x باور 2. لو انت بصيت كويس وبتركيز هتلاقي ان النيجاتيف 2ax ساين x سكوير و 2bx كوزاين x سكوير دي مين؟ دي الفيرست ديريفاتيف. فانا اقدر اقول له كده اهوت therefore x d2 y dx2 equals، هنحط الفيرست ديريفاتيف اللي هي dy باي dx. وركز بقى معايا، عندنا نيجاتيف 4 وهنا نيجاتيف 4، هنا في x باور 3 وهنا في x باور 3. طب ما تيجي ناخد نيجاتيف 4 x باور 3 كومن فاكتور، هيتفضل ايه؟ خدنا النيجاتيف وخدنا ال4 وخدنا الاكس باور 3، اتفضل ايه؟ والكوزاين x باور 2، خدنا النيجاتيف 4 والاكس باور 3، يبقى اتفضل بلس b ساين x باور 2. دي كلها اللي هي مين؟ اللي هي y. يعني اقدر اقول ان ديت نيجاتيف 4x باور 3y، يعني therefore x d2 y dx2 minus هدخلها الناحية التانية dy by dx، هدخل دي ناحية تانية تبقى بالبلس بلس 4x باور 3 y، شلناها دي وحطينا y equals الناحية التانية بقت فاضية خالص، هحط زيرو. ايه ده؟ ده المطلوب اهو required to prove. محتاجة تركيز اكتر منها اي حاجة، محتاج تبقى بتلاحظ اللي انت بتطلعه ده ايه علاقته باللي معايا، ايه علاقته بالمطلوب، وربط دايما اللي معايا بالمطلوب. دايما عينك على الجيفن والريكوايرد في مسائل الاثباتات كلها. طول ما انت مربط الاتنين ببعض هتلاقي مسائل الاثباتات كلها في منتهى البساطة. تعال نبص على اللي بعد كده. نمبر 11 من الأسئلة المهمة قوي اللي بتيجي كتير وهتشوفها كتير قوي في امتحانات كتير. مهم قوي نركز على النوع ده من الأسئلة. بيقول find the two equations of the tangent and the normal to the following curves at the given point. Number A, x square minus xy root 3 plus 2y power 2 equals 12 at point root 3, 3. افتكر بس الأول معايا شكل الإيكويجن بتاعة التانجنت كان شكلها إيه؟ كانت y minus y1 equals m
x minus x1 أو ممكن تقول y minus y1 over x minus x1 equals m وبتعمل cross multiplication. طيب والنورمال كانت y minus y1 equals negative 1 over m x minus x1. مين الام؟ الام ده السلوب. بجيبه ازاي؟ كنت بجيب الديريفاتيف عند البوينت اللي هو مديهاني اللي هي بتبقى x1 و y1 وعوض بيها بجيب الام، بعد كده بجيب الفورمه بتاعه الايكويشن. تعالى كده نشوف هنعملها ازاي. ادي ايكويشن معايا، تعالى نجيب الام. عشان اجيب الام لازم اجيب الفيرست ديريفاتيف. x سكوير الديريفاتيف بتاعتها 2x minus xy روت 3، هنعتبر minus x ديت الفيرست والy روت 3 دي السكند، يبقى derivative الفيرست اللي هي minus 1 times السكند اللي هي y روت 3 plus الفيرست اللي هي negative x في derivative السكند اللي هي dy by dx روت 3 plus الديريفاتيف بتاع 2y باور 2 4y dy by dx equals الديريفاتيف بتاع 12 equals 0. تعال نوضبها شوية. يبقى 2x minus root 3y minus x و root 3 يبقى minus root 3x dy by dx plus 4y dy by dx equals 0. يبقى 2x minus root 3y هطلع الاتنين دول بره واخد ال dy by dx common factor equals ادي root 3x طلعت بالبوزيتيف minus 4y طلعت بالايه؟ بالنيجاتيف، حطيتها between bracket علشان اخد ال dy by dx common ايه؟ common factor. عايز بقى اجيب ال dy by dx لوحدها، يبقى dy by dx equals fraction 2x minus root 3y و root 3x minus 4y. عايزين نعمل substitute فين؟ at root 3 3. يبقى هشيل كل x واحط root 3 واشيل كل y واحط ايه؟ 3. يبقى dy by dx عند البوينت ديت هتبقى equals، ركز معايا، 2 by root 3 يبقى 2 root 3 minus root 3 times 3 يبقى 3 root 3 root 3 times root 3 ب 3 minus 4 by 3 equals 12. حط دي كلها على الكالكليتر هتطلع equals root 3 over 9. ده مين؟ ده كده ده الام. طيب اول حاجه عايز اجيب الايكويشن اوف ايه؟ اوف tangent اهو. يبقى y minus y1 اللي هو 3 equals الام اللي انا لسه مطلعها root 3 over 9 وهنا x minus x1 اللي هي بكام؟ اللي هي بروت 3. تعالى نعمل تايمز 9 عشان اطير الفراكشن دوت. يبقى 9y minus 27 equals هنوزع روت 3 يبقى روت 3x minus روت 3 by روت 3 equals 3. بجمعهم كلهم في ناحية واحدة وبيفضل دايما ان انا اخلي الاكس هي البوزيتيف، فهيبقى الفورمة النهائية بتاعتها روت 3x هتخش لها ديت بالماينس يبقى minus 9y وهنا دي minus 3 ودي هتروح لها الناحية التانية بالبوزيتيف هتبقى plus 24 equals 0. ديت كده الايكويشن بتاعت مين؟ بتاعت التانجنت. بنفس الطريقة هجيب بتاعت النورمال، هتبقى y minus 3 equals نيجاتيف 1 over m، يعني اشقلب واغير الاشارة فبقت نيجاتيف 9 over root 3 x minus root 3. هنروح عاملين تايمز روت 3 عشان اطير الايه؟ الدينومينيتور، فبقت روت 3y 3 تايمز روت 3 يبقى 3 روت 3 equals نيجاتيف 9x نيجاتيف في نيجاتيف ببوزيتيف 9 روت 3. هودي دول الناحية التانية عشان الاكس تبقى بوزيتيف فبقت دي 9x دي في مكانها فبقت بلس روت 3y دي ماينس 3 روت 3 ودي هتخش بالماينس فتبقى ماينس 12 روت 3 equals 0. ديت كده الايكويشن بتاعت مين؟ النورمال. يبقى تاني قبل ما نخش على اللي بعدها الخطوات بسرعة. بجيب ايه؟ الفيرست ديريفاتيف وبعوض بالبوينت اللي هو مديهاني كده انا جبت m. بحط الرول بتاعت التانجنت y minus y1 equals m اللي انا جبتها x minus x1 واروح مبسطها واجمعها كلها في ايه؟ في ناحية واحدة equals 0. برضو النورمال بقول y minus y1 equals negative 1 على m، الام اللي انا جبتها بشقلب اشارتها وبشقلب الفراكشن equals x minus x1 وبجمعهم كلهم في ناحية ايه؟ في ناحية واحدة. سهلة؟ تعال نبص على اللي بعدها.
لسه احنا في 11 وفي B عايزين برضو الإيكويجن بتاعة التانجنت والنورمال. بيقول لي x sin 2y equals y cosine 2x والبوينت مديهاني باي اوفر 4 و باي اوفر 2. هجيب الفيرست ديريفاتيف الأولى 1 تايمز الثانية اللي هي sin 2y بلس ديريفاتيف الثانية اللي هي هتبقى 2 كوزاين 2y dy باي dx تايمز الأولى اللي هي x. الكلام ده equals y كوزاين 2x. تعال نجيب الديريفاتيف الأولى dy باي dx تايمز الثانية اللي هي كوزاين 2x بلس ديريفاتيف الثانية الكوزاين الديريفاتيف بتاعتها بالنيجاتيف فبقت نيجاتيف 2 ساين 2x تايمز y. نوضب المنظر عن كده شوية يبقى ساين 2y بلس 2 تايمز x يبقى 2x كوزاين 2y dy by dx equals كوزاين 2x dy by dx minus 2y sin 2x. هنعمل ايه؟ هجمع ال dy by dx في ناحية واحدة واخدها common factor فهتبقى 2x كوزاين 2y هدخل دي جوه minus كوزاين 2x حط براكت كل الكلام ده dy by dx equals دي زي ما هي نيجاتيف 2y sin 2x ودي هتروح لها الناحية التانية بعكس الساين فبقت minus sin 2y. يبقى therefore dy by dx اعمل الفراكشن بتاعك نيجاتيف 2y sin 2x minus sin 2y. ماشي دول بالديفايدد يبقى 2x كوزاين 2y minus كوزاين 2x at point باي over 4 اللي هي 45 وباي over 2 اللي هي 90 degrees. يبقى therefore ال m equals أو dy by dx لما أعوض نيجاتيف 2 وهنا باي over 2 ساين ركز معايا 2 times 45 يبقى ساين 90 اللي هي تبقى ب 1 في الآخر minus ساين 2y الواي ب 90 degrees times 2 يبقى ب 180. بعد كده هنا 2 times x اللي هي باي over 4 كوزاين 2y يعني 2 times باي over 2 يعني ب 180 minus كوزاين 2x يعني 2 times 45 ب 90. يلا نطلع الانسر. ركز معايا كده ساين 180 بزيرو كوزاين 90 بزيرو كده ده كده خلاص. نيجاتيف 2 وهنا في 2 فبقت نيجاتيف باي وساين 90 ب 1 كوزاين 180 بنيجاتيف 1 وهنا في 2 وهنا 4 فبقت باي اوفر 2. هنكنسل النيجاتيف مع النيجاتيف والباي مع الباي فهتطلع في الاخر الام بكام؟ الام ب 2. تعال نجيب الايكويجن بتاعه التنجنت y minus y1 اللي هي باي اوفر 2 equals m اللي احنا طلعناها ب 2 x minus باي اوفر 4 ديت y minus باي اوفر 2 زي ما هي وهنا هعمل distribute لل 2 فبقت 2x minus باي اوفر 4 times 2 بباي اوفر 2. خد بالك كده دي كده طارت مع دي خلاص فاقدر كده اقول ان الايكويجن بقت 2x minus y equals 0. دي كده الايكويجن بتاعت مين؟ التنجنت. علشان بقى اجيب النورمال فهتبقى y minus ادي الباي اوفر 2 زي ما هي equals هنشقلب الام ونغير الساين فبقت نيجاتيف 1 اوفر 2 x minus باي اوفر 4. تمام كده معايا؟ طيب وبعدين اروح اعمل تايمز 2 عشان اطير الدينومينيتورز الموجوده ديت يبقى y minus باي اوفر 2 تايمز 2 بقت باي ديت بقت نيجاتيف 1 اعملها تايمز x بقت نيجاتيف x اعملها تايمز نيجاتيف باي اوفر 4 هتبقى بوزيتيف باي اوفر 4. هجمعهم كلهم في ناحيه واحده بحيث ان الاكس تبقى بوزيتيف يبقى ادخل دي جوه بالبوزيتيف ودي تخش بالنيجاتيف يبقى الاكس رايحه بالبوزيتيف الواي في مكانها يبقى بلس واي دي نيجاتيف 1 باي ودي هتبقى نيجاتيف 1 اوفر 4 باي يبقى كلها على بعض هتطلع نيجاتيف 5 اوفر 4 باي equals 0.
سهلة وبسيطة ونفس الفكرة اللي فاتت ما فيهاش أي مشكلة. تعال نبص على اللي بعدها. برضو في 12 هنا find the two equations of a tangent and normal، بس خد بالك إن الإكس المرة دي function في n والواي function في n، وأنا علشان أجيب الإيكويجن محتاج أجيب dy by dx. يبقى هعملها إزاي؟ أول حاجة أجيب dx by dn، الديريفاتيف يبقى 2n plus 2، وبعد كده هوت أجيب dy by dn هتطلع 6n power 2 minus 6. أجيب إزاي dy by dx؟ برافو، أعمل dy by dn divided dx by dn. هاخد ال 6 common factor يتفضل n power 2 minus 1، هاخد ال 2 common factor يتفضل n plus 1. يبقى therefore ال dy by dx at n بزيرو، مش محتاج أعمل simplify لأن معايا رقم أعوض بيه على طول. هنا دي بزيرو minus 1 يبقى ب minus 1 minus 1 times 6 بنيجاتيف 6. 0 plus 1 ب 1 times 2 ب 2، يبقى الام هتطلع بكام؟ بنيجاتيف 3. لحد هنا في مشكلة؟ يا مستر في مشكلة. ايه المشكلة يا حبيبي؟ المشكلة ان انت معاك ام لكن مش معاك بوينت، انت محتاج بوينت عشان تقدر تجيب الايكويجن. طيب ما تيجي نعوض بالان ديت مرة في الاكس ومرة في الواي، فيبقى كده جبت الاكس والواي. تعالى كده اهوت، عند الاكس 0 باور 2 ب 0، 2 تايمز 0 ب 0، وهنا بلس 3، فالاكس هتبقى ب 3. طب والواي؟ ادي 0 وادي 0 1، فالبوينت بقت 3 كوما ايه؟ كوما 1. يبقى اجيب الايكويجن بتاعت التانجنت بسهوله. ازاي؟ y minus y1 اللي هي ب 1 equals الام اللي هي نيجاتيف 3 x minus x1 اللي هي بكام؟ ب 3. يبقى y minus 1 equals نيجاتيف 3x plus 9. اودي كله في ناحيه واحده والاكس تبقى بوزيتيف، يبقى دي هتروح هناك، فدي بقت 3x ودي بلس y، ديت بلس 9 هتروح هناك بالماينس، يبقى ماينس 1 وماينس 9 بقت ماينس 10. ايكوال ايه يا شباب؟ برافو يا باشمهندسين، ايكوال 0 يا مستر. كده انت جبت الايكويشن بتاعت مين؟ التنجنت. تعالى بقى مع بعض نجيب الايكويشن بتاعت مين؟ بتاعت النورمال. برضو y ماينس y1 ايكوالز، هنجيب ايه الاسلوب ازاي؟ نيجاتيف 1 اوفر ام، هشقلب واغير الاشاره فبقت بوزيتيف 1 اوفر 3، وهنا x ماينس x1 عادي، هنعمل تايمز 3 علشان خاطر اطير الدينومينيتور، فبقت دي 3y وديت بقت 3 وديت ال 3 طارت فبقت x ماينس 3. المره دي اجمع في الناحيه الثانيه اللي فيها الاكس بوزيتيف، فهتبقى ادي x خش يا 3y بالنيجاتيف تبقى ماينس 3y، هنا ديت ماينس 3 لما تخشها الناحيه الثانيه بلس 3 هتبقى بزيرو، يبقى دي كلها بكام؟ بزيرو. دي كده بايه دوت؟ ده كده يا مستر الايكويجن بتاع النورمال. اللي بعدها بي برضو نفس الفكرة، بس الاختلاف الوحيد ان الاكس فانكشن في سيتا والواي فانكشن في ايه؟ في سيتا. يبقى لما اجي اجيب دي اكس باي دي سيتا. الاكس سيك باور 2 سيتا، ما تيجي نكتبها كده سيك سيتا اول باور 2 عشان ما نتلخبطش، ماينس 1. يلا دي اكس باي دي سيتا ايكوالز، ننزل الباور وننقص من المسألة من الباور بتاعها 1 سيك سيتا، واجيب الديريفاتيف بتاع اللي جوه اللي هو هيبقى ايه؟ سيك سيتا تان سيتا، يعني equals 2 سيك سكوير سيتا تان سيتا. تعال نجيب دي واي باي دي سيتا، الديريفاتيف بتاع تان، برافو سيك سكوير سيتا. عايزين نجيب دي واي باي دي اكس، حفظناها بقى يا باشمهندسين، يبقى دي واي باي دي سيتا divided دي اكس باي دي سيتا equals سيك باور 2 سيتا، وهنا 2 سيك باور 2 سيتا تان سيتا، هنطير السيك باور 2 مع السيك باور 2 equals فوق 1 وتحت 2 تان سيتا. هنعمل سبستيوت بمين؟ بنيجاتيف باي اوفر 4. تمام، يبقى 1 اوفر 2 تان نيجاتيف باي اوفر 4 هتطلع 1، وهنا 2 والتان نيجاتيف باي اوفر 4 بنيجاتيف 1، يعني كلها على بعض بقت نيجاتيف هاف. برضو زي المسألة اللي فاتت، مش معايا الاكس والواي، مش معايا البوينت. طيب الاكس تعال نشوف، بقت سيك باور 2 نيجاتيف 45 ماينس 1، هتطلع بكام؟ هتطلع ب 1. يلا والواي
tan نيجاتيف 45 هتطلع بنيجاتيف 1. فكده البوينت بقت 1 كوما نيجاتيف 1 موجود. كده معايا السلوب ومعايا الايه البوينت. تعالى نجيب الايكويشن بتاعت التنجنت. y minus y1 الواي 1 نيجاتيف اصلا فبقت بوزيتيف. الام بنيجاتيف 1 اوفر 2 x minus x1 اللي هي ب 1. اعمل تايمز 2 عشان تخلص من الدينومينيتور. بقت 2y 1 باي 2 ب 2. هنا ال 2 راحت هندخل النيجاتيف 1 فبقت نيجاتيف x نيجاتيف 1 ونيجاتيف 1 بقت بوزيتيف 1. نحطهم كلهم في ناحية واحدة هندخل كله الناحية الليفت فبقت الاكس بوزيتيف وال2 واي زي ما هي. ال2 بالبوزيتيف وال1 لما تخش بالنيجاتيف بقت 2 ماينس 1 يبقى بلس 1 ايكوال 0. ده الايكويشن بتاعة التنجنت. تعالى نجيب مع بعض النورمال. y بلس 1 equals هنشقلب ونغير الساين بقت 2x minus 1. هنا y plus 1 equals 2 times x ب 2x minus 2 times 1 ب 2. هحطهم كلهم في ناحية واحدة مع الاكس البوزيتيف يبقى المرة دي هتبقى 2x اهي. الواي هي اللي هتروح لها تبقى minus y. ال1 هي اللي هتروح للنيجاتيف 2 فبقت نيجاتيف 2 نيجاتيف 1 بقت نيجاتيف 3 equals 0. تعود دايما كده تبرز الفاينل انسر بتاعك تساعد المصحح ان هو ايه يشوف اجابتك بوضوح. شوف اللي بعدها. في number 13 بيقول find the area of the triangle bounded by y-axis tangent and normal to the curve 4x power 2 plus y power 2 equal 20 at point 1 و negative 4. عايز الاريا بتاعت التريانجل اللي هيتكون منين؟ هيتكون من 3 خطوط. ايه هما؟ الواي اكسس، التانجنت، النورمال بتوع الكيرف بتاع الفانكشن اللي هو معايا. يبقى اول حاجه محتاجينها نجيب الايكويشن بتاعت التانجنت والنورمال. محتاج اجيب الديريفاتيف with respect to x فديت هتبقى 8x plus 2y dy by dx equal كام؟ 0. derivative 20 ب 0. يبقى 2y dy by dx equals negative 8x. يعني therefore dy by dx equals negative 8 divided 2 بنيجاتيف 4x over y. at 1 ونيجاتيف 4 فهتبقى الام equals نيجاتيف 4 by 1 وتحت نيجاتيف 4 هتبقى الام ب 1. تعال نجيب الايكويشن بتاعت التنجنت. يبقى y minus minus 4 بقت plus 4 equals ال 1 وهنا ال x minus ال 1 فهتبقى y plus 4 equals x minus 1. نجمع كله في ناحية واحدة فبقت x minus y. احنا خدنا الاكس هنا بوزيتيف وودينا الواي يبقى هنودي الفور بالايه؟ بالنيجاتيف. نيجاتيف 4 ونيجاتيف 1 بقت نيجاتيف 5 ايكوال 0. خلي بالك احنا عايزين الايكويشن مع مين؟ نقط تقاطعها مع الواي اكسس. يبقى علشان اعرف اللاين اوف تانجنت دوت بيقطع الواي اكسس فين؟ عايز اجيب البوينت اوف انترسكشن ويز واي اكسس. يعني put x بزيرو. اي حاجه عايز تجيب نقطه تقاطع مع الواي اكسس حط الاكس بايه؟ بزيرو. فبقت النيجاتيف y minus ال 5 equal 0. يعني ال y equals negative 5. يبقى هيقطع ال y axis فين؟ مع النيجاتيف 5. تعالى نجيب الايكويشن بتاعت مين كمان؟ النورمال. فبقت y minus minus فبقت بلس 4 equals هنشقلب ونعكس فبقت نيجاتيف 1 x minus 1 فبقت y plus 4 equals x plus 1. يعني x دخل دي جوه minus y دخل دي جوه بقت 1 minus 4 بنيجاتيف 3 equal 0. دي كده الايكويشن بتاعت النورمال. حط الاكس بزيرو عشان اجيب نقطة تقاطع مع الواي اكسس. فلما الاكس بقت بزيرو فبقت نيجاتيف y minus 3 equal 0. طلع الواي الناحية التانية يبقى الواي بنيجاتيف 3. يبقى دي بتقطع الواي اكسس عند النيجاتيف 5 ودي بتقطع الواي اكسس عند مين؟ عند النيجاتيف 3. تعالى كده نبص على الرسمه بتاعتها عشان نتخيلها اكتر. ادي الكيرف بتاعك، ادي الايكويشن بتاعت التنجنت، وادي النورمال بيربنديكولار عليه. عمل لي تراينجل صغير ده اللي انا عايز اجيب الاريا بتاعته. ده قطع عند النيجاتيف 5 اللي هو التنجنت والنورمال قطع عند النيجاتيف 3.
عايز اجيب بقى الاريا بتاعت الايه التريانجل اللي اتكون دوت. فاروح اقول له ان الاريا اوف التريانجل دي عباره عن هاف تايمز البيز تايمز الهايت ايكوالز ادي الهاف. الحته دي هي البيز من نيجاتيف 3 لحد نيجاتيف 5، ماليش دعوه بالاشارات، انا بتكلم على اللينس. من نيجاتيف 3 لنيجاتيف 5 يبقى البيز بكام؟ ب 2. الهايت بتاعها اللي هو يبقى بيربنديكولار دوت اللي هو لحد البوينت ديت اللي احنا قريناها كام؟ 1 ونيجاتيف 4 زي ما هو مديهاني، يبقى الهايت بكام؟ ب 1. اعملهم تايمز بعد كده اهوت هتلاقي ال 2 طيرت ال 2 فبقت الاريا عباره عن ايه؟ 1 سكوير يونت. مساله جميله ولذيذه وسهله وما فيهاش اي مشاكل. نبص بقى على اللي بعدها. في number 14 بيقول prove that the two curves y power 4 plus 9y equals 6x and x power 2 minus 2y equals 3x are intersected orthogonally at the origin point. عايز يثبت ان ال two curves دولت بيتقاطعوا perpendicular عند ال origin point. يعني ايه؟ يعني لو انا قدرت اجيب ال first derivative بتاع الكيرف الاولاني اللي هو dy by dx او هنسميه m1 وجبت الفيرست ديريفاتيف للكيرف الثاني اللي هو dy by dx او هنسميه m2 وعملت m1 تايمز m2 طلع بنيجاتيف 1، يبقى بالتالي التانجنت بتاع الكيرف دوت والتانجنت بتاع الكيرف دولت بيتقاطعوا عند الاوريجن بوينت بيربنديكولار. يبقى تعالى نجيب dy by dx للكيرف الاولاني. الكيرف الاولاني بيقول لي ايه؟ y باور 4 بلس 9y equals 6x. تعال نجيب الفيرست ديريفاتيف with respect to x. يبقى 4y باور 3 dy by dx وهنا 9 dy by dx equal 6. ناخد ال dy by dx common factor يتفضل 4y باور 3 plus 9 between bracket وهنا dy by dx equals كام؟ equals 6. يبقى dy by dx equals 6 over 4y power 3 plus 9. يبقى therefore m1 اللي هي dy by dx عند الاوريجن بوينت اللي هي 0 0 equals 6 ودي هتبقى ب 0 over 9. اعمل simplify بقت 2 over 3. تعال نمسك الايكويشن الثانيه اللي هي x power 2 minus 2y equals 3x واجيب لها برضو الفيرست ديريفاتيف with respect to مين؟ to x. يبقى 2x minus 2 dy by dx equals 3. نطلع ده بره وندخل ال 3 جوه فبقت 2x minus 3 equals 2 dy by dx. يبقى therefore dy by dx equals 2x minus 3 over 2. يبقى therefore m2 اللي هي dy by dx عند الاوريجن بوينت اللي هي 0 0 ركز معايا يا باشمهندس equals 2 times 0 ب 0 minus 3 تبقى ب minus 3 over 2. هقول له ايه بقى؟ هقول له since ان m1 times m2 اللي هي بكام؟ 2 over 3 times negative 3 over 2 بنيجاتيف 1، يبقى بالتالي التانجنت بتاع الكيرف الاولاني perpendicular على التانجنت بتاع الكيرف التاني. تقدر تقول له كده في الاخر therefore the two curves فلان وفلان intersected orthogonally at the origin point. يبقى بالتالي انت كده اثبتت له الايه؟ المطلوب اللي هو عايزه، ان فعلا التو كيرفز دولت بيتقاطعوا عند الاوريجن بوينت مالهم orthogonal او perpendicular. تعال نشوف اللي بعدها. في number 15 بقى بيقول prove that the curve x over a all to the power n plus y over b all to the power n equals 2 touches the straight line x over a plus y over b equals 2 at point a, b regardless the value of n. يعني whatever the value of n، يعني مهما كانت قيمة n هيبقى الستريت لاين دوت هو التانجنت بتاع الكيرف دوت. يبقى انا افكر في المسألة دي ازاي؟ معايا كيرف اجيب له الفيرست ديريفاتيف وبعد ما اجيب له الفيرست ديريفاتيف بقى معايا السلوب اجيب له الايكويشن بتاعت التانجنت. لو طلعت كده، لو طلعت بالمنظر دوت، لو طلعت x over a plus y over b equals 2 يبقى then فعلا الكيرف دوت بيلمس الخط دوت مهما اتغيرت قيمة ايه n. يبقى انا هبتدي اول حاجة ان انا اجيب له الايه الدي واي باي دي اكس بتاعت الكيرف دوت. يلا نجيب الفيرست ديريفاتيف with respect to x.
هنزل الباور n، هجيب ديريفاتيف للي جوه x over a هي 1 over ax، يعني الديريفاتيف بتاعتها 1 over a، اكتب البراكت ونقص من الباور 1 يبقى x over a باور n minus 1. يلا التانية نفس الكلام، انزل الباور n، اجيب ديريفاتيف للي جوه هيبقى 1 over b، انزل البراكت اللي هو y over b ونقص منه ايه 1 n minus 1. ما تنساش dy by dx equals الديريفاتيف بتاع 2 equals 0. يبقى ديت هقول له كده n over b y over b n minus 1 dy by dx. انت عملت كده ليه؟ عشان اطلع ده بره، هيبقى بالنيجاتيف n over a x over a power n minus 1. تعالى قبل ما نعمل simplify وتبوظ مننا شوية، لا تعالى نعوض على طول بالبوينت مين؟ a و b. اشيل كل x واحط a واشيل كل y احط مكانها ايه؟ b. هتبقى هنا n over b. لما اشيل الواي واحط b b over b ب1، 1 باور اي حاجة في الدنيا ب1، يبقى الترم ده كده كله ب1. dy by dx equals negative n over a. برضو هنا شيل الاكس حط a over a ب1، 1 باور اي حاجة ب1، خلاص الترم ده كده كله ب1. تعال نودي دوت الناحية التانية، يبقى dy by dx equals negative n over a divided n over b، يعني times b over n. هتلاقي ال n دي طارت مع ال n ديت، يبقى ال m dy by dx بقت بإيه يا شباب؟ بنيجاتيف b over a يا مستر. ده كده الاسلوب. تعالى بقى نجيب الايكويشن بتاعت مين؟ التانجنت، ما هو ده اللي هيتاتش. يبقى y minus b اللي هي y minus y1 equal slope اللي هو negative b over a times x minus a. عايز اطير الدينومينيتور فاروح اعمل المسألة كلها times a، y times a ب ay، a times b ab، ال a هنا طارت، minus b times x بنيجاتيف bx minus b times minus a ببوزيتيف ab. انا عايز في المطلوب الاكس تبقى بوزيتيف فدخل دي هناك فبقت بي اكس، وهنا اي واي طلع دي بره فبقت اي بي واي بي 2 اي بي. انا عايز دي 2 بس، يبقى محتاج اقسم دوت اوفر اي بي وده كمان اوفر اي بي وده كمان اوفر اي بي كلها. البي هتروح مع البي يتفضل اكس اوفر اي، والاي هتتكنسل مع الاي يتفضل واي اوفر بي، والاي بي تتكنسل مع الاي بي يتفضل 2. ايه ده يا مستر؟ ده المطلوب اهو، شايف ده؟ اهي الايكويشن اللي انت جبتها هي اللي هو ايه طالبها، يبقى فعلا ده تاتش او ده التينجنت بتاع الكيرف دوت، هو ده اللي هو كان طالبه. تعال نبص على المسألة اللي بعدها. في number 16 بيقول if a particle moves in a straight line and the relation between the distance and the time is s equals 3t power 3 plus 3t power 2 minus 4, where s is in centimeter and t is in second. Find the rate of change of the distance with respect to time at the end of 3 seconds. يعني بمنتهى البساطة يا باشمهندسين هو عايز دي اس باي دي تي لما تي ب 3 equals what؟ طيب نبتدي منين؟ نبتدي من الريليشن اللي هو مديهاني، هو قال لي s equals 3t power 3 plus 3t power 2 minus 4. تعال نجيب دي اس باي دي تي، 3 by 3 ب 9t power 2 plus 6t ودي constant بزيرو. at t equals 3 هتبقى ds by dt equals 9، نعوض ب 3 باور 2 وهنا 6 وهنا 3، دي هتطلع ب 81 ودي هتطلع ب 18، يبقى كلها على بعضها ب 99. طب 99 ايه؟ 99 سنتيمتر بير سكند، هو ده الريت اوف تشينج. سهله وبسيطه وما خدتش مننا وقت خالص. Number 17 بعدها بيقول a spherical balloon is filled with gas but the gas leaks at a rate of x centimeter cube per second. Prove that the rate of decrease of the balloon area at the moment which the radius length r centimeter equals 2x over r centimeter square per second. خد بالك هنا هو بيقول لك ايه؟ ان البالون على شكل سفير، وفي نفس الوقت بيقول لك fill with gas
but the gas leaks at rate of x centimeter cube per second. يعني عايز يقول لك ايه من الحته ديت؟ يعني بيقول لك ان dv by dt بنيجاتيف. ليه نيجاتيف؟ عشان ليكس نيجاتيف x سنتيمتر كيوب بير سكند. طيب تعال نكتب قانون الفوليوم الاول. الفوليوم بتاع السفير عباره عن 4 over 3 باي r باور 3. انا معايا الريت اوف تشينج بتاع الفوليوم. تعال نجيب الدي في باي دي تي عشان نعوض عنه. الدي في باي دي تي هنزل الباور فبقت 4 باي ار سكوير دي ار باي دي تي. ديت بكام؟ دي بنيجاتيف اكس، وديت 4 باي ار سكوير دي ار باي دي تي. يعني اقدر اقول له ان دي ار باي دي تي دي عباره، هودي دول الناحيه الثانيه بالديفايد، دي عباره عن نيجاتيف اكس اوفر 4 باي ار سكوير. بروز الحته ديت يا عم هتحتاجها كمان ثواني. هو عايزك تثبت ان الريت بتاع الاريا. تعال نسمع الاريا بتاعه السفير 4 باي ار سكوير، يبقى دي اي باي دي تي اللي هو عايز يوصل لها في الاخر عباره عن 2 باي 4 8 باي ار دي ار باي دي تي equals 8 باي ار. تعال نعمل ريبليسمنت. اشيل الدي ار باي دي تي واحط مكانها ايه؟ نيجاتيف اكس، وهنا 4 باي ار سكوير. ايه اللي هيحصل؟ الباي هتتكنسل مع الباي والار هتطير مع واحده من الاثنين. 8 ديفايدد 4 ب 2، وهنا ده نيجاتيف اكس اوفر ار، يعني نيجاتيف 2 اكس اوفر ار. يعني ايه نيجاتيف؟ يعني ديكريز زي ما هو عايز، وادي 2 اكس اوفر ار اللي هو عايز يثبتها. يعني اقول له في الاخر therefore dA by dt decrease، او تكتب له بالنيجاتيف عادي 2x over r سنتيمتر باور 2 بير سكند. هو ده اللي هو طلبه. فيها مشكلة؟ بسيطة. نخش على اللي بعدها. تمام كده؟ في number 18 بيقول a point moves on the curve y power 2 equals 4x if the rate of change of its x coordinate with respect to time at the point 4 و negative 4 equals 2 units per second. Find the rate of change of its y coordinates with respect to time. أنا معايا إيه في المسألة ديت؟ معايا curve اسمه y power 2 equals 4x. في point بتتحرك عليه. الريت اوف تشينج بتاع الاكس اللي هي دي اكس باي دي تي عند ال 4 والنيجاتيف 4 بكام؟ ب 2 يونتس بير سكند. هو بقى عايزك تجيب الدي واي باي دي تي بكام عند نفس البوينت. ادي الكيرف. تعالى نجيب الفيرست ديريفاتيف with respect to time. يبقى 2y dy by dt equals 4 dx by dt. احنا عايزين ايه؟ عايزين الدي واي باي دي تي عند مين؟ عند ال 4 ونيجاتيف 4. يبقى اقول له كده at 4 ونيجاتيف 4. تعال نعوض. ادي 2 الواي بنيجاتيف 4، الدي واي باي دي تي انا عايزها equals 4، الدي اكس باي دي تي مديها لك ب 2، ديت بنيجاتيف 8 دي واي باي دي تي، وهنا دي ب 8 وادي دي الناحيه الثانيه. يبقى therefore dy by dt 8 over negative 8 بنيجاتيف 1 units per second. نبص على اللي بعدها. في number 19 بيقول the length of a rectangle is 24 cm and its width is 10 cm. If its length decreases at a rate of 2 cm per second, where its width increase at a rate of 1.5 cm per second. Find the rate of change of its area after 4 seconds. Then find the time at which the area stops increasing. What is the area of the rectangle then? أول حاجة يا باشمهندسين هقول له let the length equals x والwidth equals y. بيقول لي إن اللينس decrease at rate، يبقى معنى كده هوت ان انا معايا دي اكس باي دي تي decrease يعني بالنيجاتيف تبقى نيجاتيف 2 سنتيمتر بير سكند. وفي نفس الوقت كمان الدي واي باي دي تي equals بيقول لي هنا increase يبقى بوزيتيف 1.5 سنتيمتر بير سكند. هو بيتكلم find the rate of change of area. يبقى تعالى نبتدي نسمع قانون الاريا. الاريا بتاعت الريكتانجل عباره عن ايه؟ عباره عن length multiply width. يبقى dA by
dt equals derivative الأولى dx by dt times التانية اللي هي y plus derivative التانية اللي هي dy by dt times x. يبقى therefore dA by dt equals dx by dt بنيجاتيف 2 يبقى نيجاتيف 2y والdy by dt ب 1.5 واروح منزل الاكس. ايه دوت؟ ده dA by dt. طيب after 4 seconds ايه اللي هيحصل؟ هقول له كده هوت ان الاكس هتبقى equals الاكس نوت اللي هو بيقول لي عليها 24 minus 2 اللي هو الريت times التايم. التايم بكام؟ after 4 second يعني t4 يبقى 24 minus 2 by 4 2 by 4 بكام؟ ب 8 يبقى 24 minus 8 اهو نكتبها 24 minus 8 equals 16. يلا نفس الكلام الواي equals الويتس هو قايل فوق ب 10 يبقى 10 وهنا ده increase يبقى plus 1.5 t التي برضو 4 يبقى 10 plus 4 times 1.5 اللي هي 6 هتطلع بردك كام؟ 16. تعال نكمل هنا يبقى therefore dA by dt after 4 seconds يعني at t equals 4 equals negative 2 times الواي اللي لسه مطلعها ب 16 plus 1.5 times الاكس اللي انا مطلعها برضو بكام؟ ب 16. حطها على الكالكليتر هتطلع negative 8 سنتيمتر باور 2 per second عشان دي area. اي area تبقى سنتيمتر باور 2. بعد كده بيقول لي then find the time at which the area stops increasing. يعني ايه الاريا stops increasing؟ يعني dA by dt هتبقى equal 0. طيب يبقى تاني طلب اقول له كده هوت dA by dt احطها equal كام؟ 0. يبقى انا همسك الريليشن ديت واسويها بالايه؟ بالزيرو بس اشيل الواي واحط الفانكشن بتاعتها واشيل الاكس واحط الفانكشن ايه بتاعتها. تعالى على مهلنا ادي النيجاتيف 2 هشيل الواي واحط الفانكشن بتاعتها اللي هي كام؟ اللي هي 10 بلس 1.5 تي بلس 1.5 شيل الاكس واحط الفانكشن بتاعتها اللي هي 24 ماينس 2 تي. الكلام ده يا باشمهندس ايكوال كام؟ ايكوال 0. انت عايز تطلع التايم لما الاريا توقف ان هي تزيد. طيب تعال نفك يبقى نيجاتيف 20 نيجاتيف 3 تي بلس 36 ماينس 3 تي ايكوال 0 ماينس 20 و 36 دي هتطلع 16. ال 3t وال 3t ب 6t تروح الناحية التانية 6t يبقى therefore ال t equals 16 divided 6 أو 8 over 3 seconds. يبقى بعد 8 over 3 seconds الاريا هتقف عند الزيادة. طب ساعتها بقى السؤال الثالث أو الجزء الثالث the area of the rectangles in الاريا تبقى إيه ساعتها؟ تعال نشوف الاريا يا مستر هتبقى الاكس تايمز الواي فالاكس اللي هي 24 ماينس 2 تايمز التايم اللي انا لسه جايبه اللي هو 8 اوفر 3 ادي الاكس. طب والواي 10 بلس 1.5 تي اللي هي بكام؟ ب 8 اوفر 3. واقفل البراكت بتاعك وحط الكلام ده كله على الكالكليتر هيطلع 784 اوفر 3 سنتيمتر سكوير. اللي بعدها Number 20 بيقول a constant length ladder with upper end sliding on a vertical wall at a rate of k units per second. Find the rate of sliding its base away from the wall when the ladder leans against the wall by an angle of measure theta where cosec theta equals 5 over 4. ادي الوول وادي الجراوند وادي اللادر. اللادر بيتزحلق على الحيطة لتحت وبيتحرك على الأرض في الاتجاه دوت. هقول له ان مثلا ده هنا x وهنا y وهنا بيميل على الحيطة بانجل سيتا يبقى سيتا هنا. بيقول لي كوسيك سيتا. تعال نرسم الترينجل بتاع سيتا. ادي سيتا هنا. الكوسيك هي الريسوبريكال بتاع برافو الساين. يبقى معنى كده ان هنا 4 وهنا 5 وهنا كام وهنا 3. فلو انا افترضت ان اللينس بتاع اللادر ال مثلا فبالتالي اقدر اجيب الاكس ان ترمز اوف ايه؟ اوف سيتا. تعالى كده نشوف الاكس دي قصاد الانجل فتبقى عبارة عن ال ساين ايه؟ ساين سيتا يعني equals 4 over 5 ال والواي ده adjacent للانجل فهتبقى ال كوزاين سيتا يعني هتبقى الكوزاين 3 over 5 يبقى 3 over 5 ايه؟ ال. بيقول لي ايه كده هوت بيقول لي خد بالك ان
ال upper end sliding on a vertical wall at a rate of k units per second. يعني أقدر أقول له إن dy by dt بيتزحلق يبقى negative k unit per second. وطالب من حضرتك إن أنت تجيب ال dx by ال dt equals what؟ طبعا العلاقة اللي بتحكم الشكل دوت إن ده right angle triangle يبقى على طول x power 2 plus y power 2 equals L power 2. ايه الديريفاتيف بتاع x power 2 يبقى 2x dx by dt plus نفس القصة يبقى 2y dy by dt. خلي بالك ان طول السلم constant يبقى الديريفاتيف بتاع اي constant بكام؟ بزيرو. ادي 2 الاكس ب 4 over 5L dx by dt انا عايزها فسيبها له dx by dt plus ادي 2 الy ب 3 over 5L times ال dy by dt بنيجاتيف k equal 0. بدل ما توزع وبعد ما توزع تاخد common factor وبعد كده تعمل divided، لا ده انا على طول من اول خالص هكنسل او هعمل divided 2L، فال 2L طارت فبقت 4 over 5 dx by dt equals 3 over 5 times negative k، يبقى هنا ده negative واحط k هنا equals كام؟ equals 0. اعمل times 5 عشان ما يبقاش عندك fraction يضايقك، يبقى 4 dx by dt minus 3k equals 0. تعال نكمل هنا، يبقى dx by dt equals هطلع 3k بره تطلع بالبوزيتيف واروح عامل divided مين؟ divided 4، وهو ده اللي هو عايزه، بس نحط له ايه؟ اليونت بتاعتها يبقى يونت بير سكند. مسألة حلوة وجميلة. تمام، تعال نبص على اللي بعدها. في number 21 بيقول a metal regular quad pyramid whose height equal its base side length. Its volume increases at a rate of 1 centimeter cube per second. If the rate of the increase of both the pyramid's height and its base side length equals 0.01 centimeter per second, find its base side length. هو هنا بيتكلم على الفوليوم بتاع البيراميد وبيقول لي ان الريت بتاعه 1 سنتيمتر كيوب بير سكند. يعني اول حاجه هقول له كده ان دي في باي دي تي equals 1 سنتيمتر كيوب بير سكند. وبيقول لي كمان ان الريت بتاع الهايت او البيز بتوع البيراميد ب 0.01 سنتيمتر. هنفترض مثلا ان البيز او الهايت ده باكس، يبقى ساعتها ان دي اكس باي الدي تي ده equals 0.01 سنتيمتر بير سكند. هبتدي منين؟ هبتدي ان انا اسمع قانون الفوليوم بتاع البيراميد. حد فاكره؟ برافو، 1 over 3 times البيز اريا times الايه؟ الهايت. يعني فوليوم equals 1 over 3 البيس سايد اللي هو هيبقى x، فبالتالي الاريا x times x هتبقى x سكوير times الهايت اللي هو برضه هيبقى بكام؟ بx، فبقت 1 over 3 x power 3. تعال نجيب dv by dt. هنزل الباور 3 times 1 over 3 ب 1 ونقص من الباور 1 فبقت x power 2 dx by dt. ال dv by dt بكام؟ هو قايل فوق ب 1 والاكس بكام؟ احنا عايزينها. طب والدي اكس باي دي تي بكام؟ ب 0.01. يبقى therefore الاكس سكوير equals 1 divided او over 0.01، يعني هتطلع بالكالكوليتر ب 100. يعني therefore الاكس مش هقول له بوزيتيف نيجاتيف بقى عشان ده سايد لينس، مفيش لينس بالنيجاتيف، يبقى روت 100 على طول ب 10 سنتيمتر. يبقى سواء البيز او سواء الهايت هما الاثنين ب 10 سنتيمتر. نشوف اللي بعدها. 22 بيقول a 2.6 meter ladder is leaning against a vertical wall with its top and its base on horizontal ground. If the base of the ladder slides away from the wall at a rate 4 meters per minute, when the ladder is 1 meter from the wall, find the rate of the motion of the ladder top and the rate of changes of the measure of the inclination angle of the ladder on the ground then. ادي اللادر طوله 2.6 متر، هيبتدي يتزحلق من على الحيطة ويتحرك في الدايركشن دوت،
وهو مديني ان الريت اوف تشينج بتاع الاكس ب 4 متر بير مينت، يعني دي اكس باي دي تي equals 4 متر بير مينت. العلاقة اللي بتحكم الرايت انجل ترينجل بايثاغورس، يبقى x باور 2 plus y باور 2 equals 2.6 all to the power 2. تعال نجيب الفيرست derivative with respect to time، يبقى 2x dx by dt plus 2y dy by dt derivative الكونستنت بزيرو. هعمل divided 2 أبسط الدنيا على نفسي شوية، يبقى x dx by dt plus y dy by dt equals 0. بيقول لي هنا if the base of the ladder slides away from the wall at a rate of 4 meter per minute when the ladder is 1 meter from the wall. لما يكون بعيد عن الحيطة ب 1 متر، يعني لما يكون الرسمة كده، ركز معايا كده، اللادر طوله ثابت. في اللحظة اللي لما يبقى اتزحلق أو بعيد أو الحتة ديت على بعد 1 متر، الحتة دي بكام؟ ممكن أجيب دي منين؟ من بايثاغورس برضه. يبقى أقول له كده هوت at x equals 1، يبقى 1 باور 2 plus y باور 2 equals 2.6 باور 2. therefore ال y باور 2 equals 2.6 باور 2 minus 1 باور 2. هتطلع بالكالكليتر 144 over 25. يعني اقدر اقول له ان الواي، طبعا برضو ده لينس مفيش بوزيتيف ونيجاتيف، هتطلع 12 over 5 او بالديسيمال equals 2.4. هسمي الريليشن ديت 1 عشان ارجع اعوض فيها. اقول له باي substitute in 1 الاكس ب 1، الدي اكس باي دي تي equals 4 بلس الواي لسه مطلعينها ب 2.4، الدي واي باي دي تي احنا عايزينها. طبعا الكلام ده كله ايكوال كام يا شباب؟ ايكوال 0. يبقى therefore الدي واي باي دي تي equals، هنطلع ال 4 بره بالنيجاتيف تبقى نيجاتيف 4 divided 2.4. بالكالكليتر الكلام دوت هيطلع نيجاتيف 5 over 3 متر بير minute. خلصت؟ لا لسه، هو عايز ايه كمان؟ بيقول لي كده هوت هنا find the rate of the motion of the ladder top and the rate of change of the measure of inclination angle. يعني عايز الريت اوف تشينج بتاع سيتا with respect to time. طب ايه العلاقة اللي بتحكم سيتا؟ العلاقة اللي بتحكم سيتا tan سيتا. tan سيتا equals y over x. ايه الديريفاتيف بتاع tan سيتا؟ sec square سيتا دي سيتا باي دي تي equals اللي تحت باور 2 يعني x باور 2. نطلع ال x derivative ال y يبقى dy باي dt minus ال y بعد كده dx باي dt. السيك هنا دي ريسوبريكال بتاع مين؟ الكوزاين. طب إذا كان الكوزاين adjacent على هايبوتنس يعني 1 over 2.6، لما شقلبها هتبقى 2.6، بس إيه؟ بس باور 2 عشان السيك باور 2. دي سيتا باي دي تي اللي أنا عايزها equals تحت x سكوير اللي هي 1 باور 2، وادي ال 1 دي واي باي دي تي انا لسه جايبها نيجاتيف 5 اوفر 3 ماينس ال y لسه جايبينها ب 2.4. بعد كده هوت ال dx باي دي تي اللي هي في المسألة أصلا بكام؟ ب 4. therefore دي سيتا باي دي تي equals، احسب ده كله على الكالكليتر واعمل divided 2.6 باور 2 هتطلع لك نيجاتيف 5 اوفر 3. طب نحط ايه اليونتس؟ اي دي سيتا باي دي تي بتطلع بالراديان بير مينت. تعال نشوف اللي بعدها. في number 23 بيقول a cuboid of dimensions 3, 4 and 12 centimeters if the rate of the increase of its first dimension is 2 centimeter per second and the second dimension is 1 centimeter per second, but the rate of decrease of the third dimension is 3 centimeter per second.
Find the volume of the cuboid at any moment t and the rate of change of its volume at the end of 2 seconds. أول حاجة تعالى نقول له كده let the three dimensions are x و y و z. يبقى بالتالي يبقى dx by dt equals 2 cm per second وال dy by dt equals 1 cm per second وال dz by dt خد بالك منه هنا decrease third decrease يبقى بالنيجاتيف negative 3 cm per second. هو بيتكلم على الفوليوم. طب ايه الفوليوم بتاع الكيوبويد؟ البرودكت of the three dimensions او length times width times height. تعالى كده نجيب dv by dt equals derivative الأول times السكند والثيرد plus derivative السكند dy by dt وادي الفيرست والثيرد plus derivative الأخير اللي هو dz by dt xy. يبقى therefore dv by dt equals ال dx by dt ب 2 يبقى 2yz plus ال dy by dt ب 1 ال 1 نيوترال ممكن ما اكتبوش يبقى xz ال dz by dt بالنيجاتيف يبقى نيجاتيف 3xy. ده كده الفوليوم او الريت اوف تشينج بتاع الفوليوم at any moment. بيقول لي كمان هات الريت اوف تشينج بتاع الفوليوم after 2 seconds. فانا تعالى كده نقول له كده after 2 seconds يعني لما t equals 2. خد بالك كده ان الاكس بتبقى equals x نوت plus dx by dt times t يعني equals الاكس نوت ب 3 ال dx by dt ب 2 والتايم after 2 seconds اللي هو كام؟ اللي هو 2 تطلع ب 7. يلا معايا الواي عبارة عن الواي نوت plus ال dy by dt times t الواي نوت ب 4 plus ال dy by dt ب 1 times ال t اللي هو 2 seconds تطلع 4 plus 2 equals 6. ال z نوت plus dz by dt times t يعني 12 minus 3 عشان هي decrease times 2 3 by 2 ب 6 12 minus 6 equals 6. يبقى therefore ال dv by dt after 2 seconds يعني at t equals 2 equals هنعمل substitute هنا يبقى 2 ال y ب 6 ال z ب 6 plus ال x ب 7 وال z ب 6 minus 3 ال x ب 7 وال y ب 6. خدت ال x وال y وال z وعملت substitute فين؟ في relation اللي احنا لسه جايبين equals negative 12 سنتيمتر كيوب per second. ايه ده يا مستر؟ دوت الريت اوف تشينج بتاع الفوليوم after 2 seconds. مسألة حلوة؟ تعال نبص على اللي بعدها. 24 بيقول a right circular cylinder like oil tank whose diameter length of its base is 24 meters. If we want to empty the tank from the oil at rate of 2 meter cube per minute, what is the rate of the oil height in the tank؟ تعالى أول حاجة نعملها نطلع الداتا اللي موجودة في المسألة. أنا معايا إيه؟ معايا الديامتر ب 24 متر يبقى أقدر أجيب الراديوس أقول له إن الراديوس half الديامتر equals 12 متر أو 24 divided 2 ب 12. معايا الدي في باي دي تي الريت اوف تشينج بتاع الفوليوم هنا امتي يعني بينقصه يعني بالنيجاتيف. طبعا لو كان بيملاه أو بيزوده يبقى بالبوزيتيف 2 متر باور 3 per minute. وبيسأل what's the rate of the oil height يعني بيسأل على dH by dt equals what. منطقي جدا ان انا هبتدي منين؟ من الفوليوم. الفوليوم بتاع السيركولار سلندر area of the base اللي هي باي r square اللي هي circle times الهايت يبقى باي r square h. الراديوس constant فاقدر اعوض عنه 12 باور 2 ب 144 يبقى ال v 144 باي h. تعال نجيب ال dv by dt يبقى ال dv by dt equals 144 by dh by dt. أنا معايا ديت بنيجاتيف 2 وديت 144 by dh by dt. تعال نودي دول الناحية التانية بالdivided يبقى dh by dt اللي بيسأل عنها equals negative 2 over 144 by
تعال نعملها simplify. يبقى negative 1 over 72 by meter per minute. مسألة لذيذة وخفيفة ما فيهاش مشكلة. تعال نشوف اللي بعدها ايه أخبارها. 25. A helicopter flies vertically at a fixed rate of 42 meters per minute. If a ground observer is 150 meters of the taking off site and observes the helicopter. If a ground observer is 150 meters of taking off site and observes the helicopter, find the rate of change of the elevation angle of the observer eyesight when the helicopter is 150 meters high from the ground. عندي طيارة هليكوبتر بتطلع بريت 42 متر per minute. في observer شافها وكان واقف على بعد مسافة 150 متر. عايز الريت اوف تشينج بتاع الاليفيشن انجل بتاعت الاليفيشن لما تكون الهليكوبتر على ارتفاع 150 متر من الارض. بص كده معايا. هفترض ان هنا الطيارة وهنا الاوبزرفر عامل انجل اوف elevation سيتا وهو واقف على distance 150 متر والطيارة بتطلع فوق بريت معين هنسميه dy by dt وهيكون equals 42 متر per minute. هو عايز الريت اوف تشينج بتاع الاليفيشن انجل. طب ايه علاقة الانجل اصلا؟ برافو، tan سيتا equals y over 150. y اللي هي الاوبوزيت وال 150 اللي هي ايه؟ adjacent. تعال نجيب الديريفاتيف with respect to time. ايه الديريفاتيف بتاعت التان؟ sec square theta d theta by dt equals 1 over 150 dy by dt. بيقول لي بقى لما يكون على ارتفاع 150 متر يعني when y equals 150 متر. خد بالك من حاجة، لو ديت 150 ودي 150 فبقى ده isosceles triangle وهو اصلا رايت يبقى سيتا ساعتها بقت بكام؟ ب 45. يعني therefore theta equals 45 degrees. لو انت عايز تخليها بريديان يبقى باي over 4. يبقى sec squared 45 دي theta by dt اللي هو عايزها equals 1 over 150 والدي y by dt بكام؟ هو مديها لك ب 42. sec square 45 ب 2 وهنا دي theta by dt equals 42 over 150. تعالى نمشي ال 2 الناحية التانية يبقى therefore دي theta by dt therefore اهي equals 42 over 150 divided 2 هتطلع بالكالكليتر 7 over 50 راديان متنساش بير minute. تعال نبص على 26. بيقول فيها in a 100 meter race the racer runs in a straight line toward the end line. If an end line camera is at height 5 meters and perpendicular to the racing pathway and at the same horizontal plane of the racer, find the rate of change of the angle by which the camera rotate to capture the racer when he was distant 5 meters from the end line and the rate of approaching the end point is 10 meter per second. ايه الموضوع؟ بص كده معايا. هنا بيجري او ابتدى الريسر يبقى بيتحرك في الدايركشن دوت. هنا في كاميرا على خط النهاية على ارتفاع 5 متر من نهاية ده خط نهاية السباق. هفترض ان المسافة دي دي اكس والمفروض ان الريسر دوت عايز يمشي المسافة دي ويوصل لخط يوصل لخط النهاية. هو عاوز بيقول لي كده find the rate of change of angle يعني عايز دي سيتا باي دي تي في الاخر نجيبها بكام. طيب ومعايا كمان بيقول لي كده هوت and the rate of approaching the end point is 10 meter per second. خد بالك من حتة ان دي اكس باي دي تي اهي الدي اكس باي دي تي equals 10 meter per second. يا ترى بقى ال 10 دي هتبقى بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ هو بيقترب صح؟ يعني المسافة يعني ال 100 متر اللي في الأول دول بيحصل لهم بيقلوا. يبقى الريت دوت بيقلل المسافة اللي فاضلة يبقى هنا حطها بالنيجاتيف.
طيب هي فين سيتا أصلا؟ سيتا هي الأنجل بتاعت الكاميرا، يبقى هنا سيتا. يبقى معنى كده إن تان سيتا هتبقى equals x over 5. الإكس متغيرة لكن بعد الكاميرا عن الأرض إيه؟ constant أو ثابت. تعال نجيب مع بعض الإيه؟ الفيرست ديريفاتيف. الديريفاتيف التان sec square سيتا دي سيتا باي دي تي equals 1 over 5 dx باي دي تي. هنا برضو المسألة دي شبه المسألة اللي فاتت، لأن هو لما يبقى واقف على مسافة 5 متر، وخد بالك إن ارتفاع الكاميرا على 5 متر، فده 5 متر وده 5 متر، فبقى isosceles triangle، فبقت سيتا بكام؟ ب 45. فهنا ديت بقت sec squared 45 times دي سيتا باي دي تي اللي هو طالبها equals 1 over 5 dx باي دي تي بنيجاتيف 10. ديت ب 2 وديت دي سيتا باي دي تي equals negative 10 over 5 بنيجاتيف 2. يبقى therefore دي سيتا باي دي تي equals negative 2 divided 2 تطلع بنيجاتيف 1 radian per second. نشوف 27. في 27 بيقول if point A x, y moves on the curve of the function y equals x power 3 plus x where dy by dt equals 2 units per second. Find the rate of change of the area of triangle AOB where O is the origin point and B 0,6 at the moment at which x coordinate of moving point equals 3. هبتدي من الفانكشن اللي هو مديهاني y equals x power 3 plus x واجيب الفيرست derivative with respect to time، يبقى dy by dt equals 3x squared dx by dt plus dx by dt. dy by dt هو مديهالي ب 2 equals هاخد ال dx by dt common factor عشان ما نتلخبطش، نفتح bracket يتفضل كام؟ 3x power 2 plus خدنا dx by dt اتفضل 1. يبقى therefore ال dx by dt equals 2 over 3x power 2 plus 1. بيقول لي كده at the moment at which x coordinates، يعني لما ال x equals 3. ده ملخص السطر الأخير في المسألة. يبقى at x equals 3 يبقى therefore dx by dt equals 2. هنا هوت 3 power 2 ب 9 9 times 3 ب 27 27 1 28. اعملها simplify بقت 1 over 14 ايه unit per second. كده احنا جبنا dx by dt، لسه عايزين نجيب الريت اوف تشينج بتاع الاريا. طب علشان اجيب الريت اوف تشينج بتاع الاريا تعالى نرسم عشان لما الرسمه تبقى قصادك هتفهم القصه بطريقه اسهل. ادي التريانجل اللي بيقول عليه، ادي O ادي A x و y وادي البوينت B اللي هي 0 A 0 6. الاريا بتاعت التريانجل عباره عن ايه؟ عباره عن هاف تايمز بيز تايمز هايت. البيز اللي هو الحته ديت، طالما دي 0 6 يبقى البيز هنا بكام؟ ب 6، يبقى هاف تايمز 6 تايمز الهايت اللي هو المسافه البيربنديكولار اللي هي المسافه ديت، هي دي هايت اللي هي في نفس الوقت طول مين؟ طول اكس. فانا ممكن اقول له ان الهايت equals مين؟ اكس. يعني therefore الاريا equals 3x. تعال نجيب الفيرست derivative with respect to time، يبقى therefore dA by dt اللي هو طالبها equals 3 dx by dt equals ادي 3 dx by dt احنا جبناها 1 over 14. يبقى therefore dA by dt equals 3 over 14 square unit per second. بكده أصدقائي مهندسين المستقبل نكون خلصنا حل الجنرال اكسرسايز على يونت 1. أتمنى تكون كنت بتحل معايا. أي مسألة كانت صعبة عليك من فضلك ارجع لها تاني وحاول تحلها مرة تاني لوحدك. لو في حاجة معلم عليها وكنت عايز ترجع لها من فضلك ارجع لها. ما تسيبش الفيديو غير لما تكون خلصت يونت 1 خالص ومش محتاج ترجع له تاني. بالتوفيق، ربنا معاك. أشوفكم على خير المرة الجاية مع يونت 2. إلى اللقاء.